منظمة أطباء بلا حدود إنها نفذت 11 عملية إنقاذ ل 1300 مهاجر غير شرعي، أغلبهم من النساء والأطفال، في البحر الأبيض المتوسط خلال الساعات الماضية. وقالت المنظمة إن الوضع في البحر المتوسط أصبح يتطلب تحركات عاجلة لإنقاذ أرواح قررت أن تجازف بحياتها في رحلات بحثا عن الأمان. لاستطلاع سبل تتبع المنظمة لقوارب المهاجرين غير الشرعيين، تحدثنا إلى أحمد الروسان، أحد الوسطاء في منظمة أطباء بلا حدود. عمليات الإنقاذ بالبحر المتوسط تتم من خلال مع مشاركة مع مركز الإنقاذ البحري بالبحر المتوسط الذي هو مركز روما. منظمة أطباء بلا حدود أطلقت الثلاث سفن موجودة في البحر المتوسط الشمال السواحل الليبية منذ نهاية أبريل بانتظار أي طارئ أو أي سفن في محن أو قوارب في محن. مركز الإنقاذ البحري الموجود بروما بخبر السفن أطباء بلا حدود في وجود قوارب، بالأغلبية قوارب مطاطية في محن. مركز الإنقاذ البحري عادة بتصل مكالمات من القوارب نفسها من خلال مكالمات بواسطة الثريا أو من خلال طائرات الهليكوبتر الموجودة على السفن البحرية الإيطالية أو البحريات الدول الأوروبية الثانية. وما جنسيات المهاجرين وإلى أين كانوا يتجهون؟ الأغلبية بالمهاجرين من السواحل الليبية بيتجهوا باتجاه الشمال. بالأغلبية ما بيعرف لا بيصلوا لحد المياه اللي خارج المياه الليبية بالمياه الإقليمية وبيكونوش عارفين الاتجاه اللي رايحين فيه. وما الأوضاع الصحية الآن للمهاجرين الذين تم إنقاذهم؟ بشكل عام في حالات جفاف مثلا، في حالات حروق ناتجة عن الوقود، وفي حالات انخفاض بدرجة الحرارة، حرارة الجسم وأمراض الجلد. آخر عملية إنقاذ تمت معالجة أحد النساء اللي كانت تعاني بأزمة ارتفاع ضغط دم حادة بحالة خطرة جدا. وأين سيتم إيداع هؤلاء المهاجرين؟ بعد ما تنتهي عملية الإنقاذ بالتعاون مع مركز الإنقاذ البحري اللي مركزه بروما بيتم تحديد وجهة السفينة، أي ميناء من الموانئ الإيطالية بالأغلبية، أي ميناء من موانئ سقيليا. والسفينة أطباء بلا حدود تتجه للشواطئ الأوروبية، للموانئ الإيطالية، والحكومة الإيطالية، الدولة الإيطالية مع الصليب الأحمر الإيطالي مع المنظمات الدولية الموجودة بالماء تستقبل المهاجرين. أحمد الروسان، أحد الوسطاء في منظمة أطباء بلا حدود، متحدثا إلى زينب ضبع. بنا الآن